بعدي عليا هاد الويل، نعل بعدي عليا هاد الويل. اختي واحد الدريه كانت خرجت من هاد الدار واقفة معايا، اختي راه ما كنعرفهاش، كون غنعرفها غادي اش غنعاود لك تتيا. سمحي لي اختي عافاك. التلفازه عندك مليحة اخويا، واش خديتيها؟ اش قلتي اخويا؟ 1500 درهم راه خويا ديك ال télécommande. وريا تحبي راسك ماشي عزيزه، والله العظيم كون ما كنتي عزيزه ما نعطيها لك، وحجرتك جاني ثقيلة وكنعرفك مرا معقولة. شي مشات. اوف. نتوما مالكم؟ قال لي يدخل ميكو السلام. كون شفتو اليوم اشنو وقع ليا، هكا كدير هكا هكا. والله ما عرفت علاش درت لي بحال هكا، وصافي انا جاية في الطريق. ويلي حشم عليكم والله. سمحي لي اختي عافاك. ياك لاباس اختي، بغيتي شي حاجة؟ سبحان الله، كتشبهي لواحد اختي تماما، فوتوكوبي. ايوا راه قال لك يخلق من الشبه 40، الله يخليها لك حبيبتي. ماتت مسكينه، طول عمرك اختي انت. الله يا حبيبتي، واش غنقول لك، الله يرزقكم الصبر. امين اختي، امين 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 امين، طول عمرك اختي. ربي يخليك. ياك ما بغيتي شي حاجة لا. نساعدك لا. ولا لا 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 اختي، ميسورة الحال الحمد لله، الحمد لله ميسورة الحال. اختي عندي لك طلب واحد. ياك ما بغيتي تمشي تزوري ولا شي حاجة ندير؟ لا لا اختي، انا motorisée، عندي la voiture ديالي. لا لا، je suis motorisée. تبارك الله. طلب واحد، الا جات على خاطرك ما ترديليش في وجهي. ولا كان في المستطاع ديالي، الا ما قدرتش ما غاديش نقدر. اي واحد الجليليبه انا عاد جبتها دابا، كانت عزيزه عليها وانتيا فوتوكوبي ديالها، لا في la taille لا في كلشي، ما نكرش نشوفها عليك، نشم غير الرويحه غير نتفكر اختي. ما فهمتش شنو. بغيت كي تقيس هاد الجليليبه. هي؟ هي باش نشوف اختي، يعني عزيزه على قلبي داك اختي كانت. الله الا يبارك. جات على خاطر. هو الطلب شوية جاني غريب، بحكم انني انايا دارنا هنايا وغادا نتغدى من قبل وما كيعيطولي، ولكن الله يجازيك بخير، ما ترديها ليش في وجهي. واخا ماشي مشكل. شكرا. بعدا تبارك الله اختك عشاقه. ايوا طول عمرك. كيف جاتني؟ ويلي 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 ساكي ويلي، زعما شنو غتكون دارتها ليا هادي؟ ونقيقيه وباينه لاباس عليها. ها ويلي صاكي، ها ويلي فيه الفلوس، ها ويلي فيه تليفوني، ها ويلي عطاتني الجنابة، ها ويلي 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 فين مشات هادي؟ خويا ما شتيش واحد الدريه كانت واقفة هنايا؟ الله يرحم والديك. لا لا خويا ما معاياش. حيدي عليا هاد الويل. نعم حيدي عليا هاد الويل. اختي واحد الدريه كانت خرجت من هاد الدار واقفة معايا. اختي راه ما كنعرفهاش، كون غنعرفها غادي اش غنعاود لك تاتيا. كون شفتو اش وقع ليا انا. السلام عليكم. عليكم. الله يجازيك بخير اسيدي درب السلطان، الله يرحم لك الوالد. اخويا درب السلطان، شنو هي هذيك اخويا اللي سمعت؟ اخويا واحد التلفزيون والله الا باغي نبيعها والله العظيم. واخا سيدي راه ما كاينش فين تركب هنا لقدام، ركب الله. واخا الله يرحم لك الوالد. يلا طلع. التلفاز اخويا والله الا باغي نبيعها والله العظيم. واخا ولكن اخويا راه ما تقدش هنا، طلع الله. واخا الله يرحم لك الوالد. مرحبا تفضل. علاش باغي تبيع هاد التلفازه؟ اخويا هذه الدار احكام، البنية عندي مريضه، خرجوا لي واحد التحاليل غاليين وتابع لي واحد ال opération ديالها، عاد زيرت وصافي راه والله من بيع عزيزه التلفاز. خويا ناخذها من عندك ب 1000 درهم، اللي قلتي انت شاريها ب 6000 ما كاين حتى شي مشكل، جاتك 1000 درهم. خويا الله يربحك، الله يربحك اخويا. المهم هاكا ال télécommande هاي ديالها. اخويا بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا فرح الله يخليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. التلفازه عندك مليحة اخويا، شحال خديتيها؟ خويا هادي واخدها ب 6000 درهم، شحال هادي تقريبا شي 3 شهور دابا، ولكن انا معاد مزير وعندي شي ظروف، البنية عيانه حسبتها بعتها مول الطاكسي ب 1000 درهم. الله يربحو الله يسهل عليه. 1000 درهم نعطيك فيها 1300 درهم دابا تخلص فيها. 1300 درهم؟ الله يربحك اخويا. راه شو ديك ال télécommande؟ ها هي اخويا. راه هاك اخويا حتى الله يربحك. 1300 درهم اللي عطيتيني صحتك وراحتك. الله يحفظك. ساهله. اخويا اش غنقول لك، وليتي كتزايد عليا وحنا غنتزايد. قول لي اخويا عطاك 1300 انا غنزيدك 200، الله يربحك 1500. نتعاون معاك على ديك البنت اللي مريضه، صافي نتعاون معاك وانا غنوريك الزيادة كي دايرة انت. اش قلت يا خويا؟ 1500 درهم؟ راه خويا ديك ال télécommande. هاك اخويا. هاك اخويا الله يربحك الله يسهل عليك، تستاهل شد. صافي اخويا انا غادي دابا ان شاء الله نمشي للبنكه نشري لك فلوس دابا. بلاتي بلاتي انا نوقف هنا، ها هي بنكه اخويا دابا غنجبد لك 1500 درهم ديالك، صافي. 4، 5، 1100، 1200، 1300، 1500. خويا 1500 درهم ديالك. بسم الله. الله يربحك. 200، 400، 600، 800، 1000، 22، 24، 26، 28، 30. الله يربحك اخويا، الله يدخل عليك بالصحة والسلامة. امين. الله يدخل عليك بالصحة والسلامة، الله يسر امورك. شوف شوف شوف، حطنا هنايا هنا. صافي. صافي هنايا هنايا. ما هكا تمشيش. كتخلص. غادي. لا لا لا، باغي نمشي نتقدى شي حاجة، عاد غادي نمشي صافي دابا حيت بعتها فهمتي، نتقدى شي حاجة للدار، ناخذ بنتي نطرق ال pharmacie، ناخذ بنتي الدواء. هكا خويا باش شحال حسبتي عليا تما؟ خويا سير، الله يعاون، الله يسامح، احنا خدينا من عند التلفازه، الله يسامح. ياك الله يرضي الله عليك. يسامح اسيدي. يا الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير، الله يدخلك بالصحة والسلامة. يا ربي امين. اخويا حرمت علينا هاد البيعة والشريه هادي. ما عرفت شكون اللي كيتزايد على الاخر، ما عرفت شكون اللي حرم على الاخر. ياك انا السيد فهمت انا وياه، مسكين الله يخلف عليه، مرته بنيته مريضه، بغى يشري الدواء، عطينا 1000 درهم، طلب 1000 درهم، تا بنتك الهوته وبغيتي كتزايد، وكاع ما كنت باغي نوقف لك كون ما وقفني هو. صافي اخويا بركة هنايا، حرمت علينا هاد البيعة والشريه، كنا ناخذ فيها طرف ديال الخبز. اخويا بركة عليك انا، الله يرحم لك الوالدين. 10 دراهم. 10 درهم تنحرم علينا طرف ديال الخبز، قول لي 10 درهم، الله يعاوني يعاونك. والله غير ربحتي. طيارة كنتي هو شافونا شحال شهره باش ولا كنحسبوا، عرفتي اش كدير؟ نمشيو للقهوة نريحو نشربوا على القهوة فاريو مزيان. يلا تحرك يلا سيدي. لا. مزيان، الله يبارك. الله يلا هوته assorti مع ال meuble، بيض مع البيض، كحل مع الكحل. بسم الله. الله يهدي اولا كما قولي كما نصب عليا هذا في التلفاز، ما انا اللي ما شفتش. اي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان بعض الظن اثم. ما شعلتش انا هنايا، ها هي شعلات. يلا بسم الله. هاو برونشا برونشيا، هاو ما فهمت والو انا. هاو والله تقولبني بالله، والله تقولبني، والله تشمتني. او الخدمة ديال 3 ايام بالروسيطه بكلشي مشات. تفو. شتي هادشي اللي وقع لكم نتوما راه كوم، واللي وقع لي انا كوم اخر. سلام. لاباس؟ اخبارك؟ لاباس عليك؟ ربي يخليك. زيدي، مرحبا مرحبا مرحبا. ربي يخليك، الله يكبر بك، الله يكبر بك اختي زهور. لاباس عليك؟ الله ينورك انت على صحيحتك مزيان. يحفظك، زيدي. وسمحي لي على هاد الدخلة. لا لا، وليدي انت مولات الخير. الله يكبر الله بك. يحفظك الحبيبة ديالي. بسم الله. اخبارك؟ لاباس الحمد اش لله. اخبارك مع شي برد؟ البرد قتلنا. وحدك؟ ها بوحدي. مزيان. وزداتها قهيوه. لا لا والله ما تمحني راسك، جيت عندك وحشمانه منك والله. ويلي لا، وحنا جينا على بعضياتنا زعما. عارف. علاش غتحشمي؟ مرحبا. عارفه اللي كاين اختي زهور. شوفي حاجة وحده. انا كلشي قول ليه الا يا الحبيبة ديالي الفلوس لا. لا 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 لا. هذا ما كان. لا مولات الخير، خير موجود الحمد لله. ايوا لا مزيان. انا ما بغيتكش على الفلوس، بغيتك شي حاجة اخرى. حشمانه منك ولكن راه في الامان. مرحبا مرحبا، الا كنت نقدر والله الا على راسي وعينيا. واش غنقول لك اختي زهور، ايوا كنتي كشي عارفه انا راه من هنا وعلى قد الحال ما نقدش نشري شي حاجة غالية او معروضة لواحد العرس ديال لوستي، وعارفه عائلة راجلي فاسيه وداك الشيء مصمق ومتول على حقه وطريقه. ايوا واش منك يا مدام، واش منك يا مشامر. ايوا انا اختك كي جاب الله راك عارفه، فقلت نجي عند اختي زهور ما ترداش ليا في وجهي هذيك المضيمه. عينا مضمه توريه. ايوا يا اختي زهور، ديك المضمه اللي مشيت انا وياك عندها هي باش شرينا هذيك النوبة، ولا تكبريها فيا اختي زهور. وبيني وبينك توريه، شوفي انا عمرني ما عطيتها لشي حد، وراكي عارفه الثقة ما بقاتش. واش غنقول لك، والله الا حشمتيني. شوفي اختي زهره بكلامان، والله تنديها ونجيبها لك، راه امانه عندك. دابا هاد العرس فين كاين، فين غتسافري، اش غديري؟ يا ويلي اختي زهورتي واش تنساي، يا قلت لك لوسي راه فاسيه وراه عمر فاس. دابا نتوما بالسلامة والعافية غتمشيو لفاس. اييه. ايوا واش غنقول لك، الله يكمل عليها بالخير. امين. غير هي والله العظيم الا جاتني حجرتك ثقيلة ما مضمه ما نعطيهاش، ولكن جاني وجهك عزيز ماشي مشكل، انا غنمشي نجيبها لك. ما تعطليش فاس. لا لا، واحد 3 ايام. هذا ما كان صافي. ايوا ملي 3 ايام ماشي مشكل. ايوا تصوري وصيفطي لينا نشوفوا التصاور وصيفطي لينا. انت سكتي ليا، راه انا باغا نعيق عليها وندير لها نبينها عالية. كبيري اختي. اختي انتي راه مولات قليل الخير، انتي الشرف. مولات الخير حبيبتي، انتي مولات الخير. انا غنمشي نجيبها. الله يكبر بك اختي، الله يسهل عليك، الله يدير بحسابك. وها انت للحاجة زهور مسكينه، والله ما ردت عليا في وجهي، والله الا مشات تجيبها. الناس زمان فين باقي نلقى بحال هاد الجوره فين؟ ايوا لا يحرق فيك شي عظم لا زهور. هاتي يا لاله توريه، ها تسحبي راسك ماشي عزيزه، والله العظيم كون ما كنتي عزيزه ما نعطيها لك، وحجرتك جاني ثقيلة وكنعرفك مرا معقولة. ها يا خوتي المضيمه، الله يدير بحسابك اختي هي. الله اعلم واش تجي قدك ولا لا. ها يا خوتي يا تجي قدي، راني في حالي في حالك. شوفي كاع كرشنا عاطينا على السريط والمريط اختي زهور. ولا هاد ما اختي واش غنديرو، الرحمة بسيدها ربي واحد هاتي دوك نديرو الجيب. جاتني شوف. والله الا جاتك اللي تسالكي. اختي نديرو الريجيم ونديرو صلاصال، مالو غادي يغلبنا. لا ايه انا كل اثنين غنبدا الريجيم، وشي ريجيم ما كنديرو. يا ويلي زيديني عليك، انت توصل للصاصات اللي العاد نحط البلاطو. كامل كامل اخوتي، خصهم الصاصات اللي عاد نحط حدايا الطبسيل. يا ربي يخليك اختي خوتي، ولا لا تمشيو وتجيو ان شاء الله بالسلامة والعافية. امين. الله يكمل على لوستك بخير وعلى خير. امين. الله يجعل سعدها احسن منها. ايوا هاك اخويتي. امين، يعطيك الخير. عاد 3 ايام ولا 4 ايام وتجي. وشوف راها فلام، انا راه بحالها معاك، انا عاد نمشي نسالي المناسبة نجي نيشان عندك نجيبها لك اختي زهور. وانتي ثقتي فيا الثقة كاملة وعاطياني قيمة appartement، الله يعطيك الخير. وانا نخليك ولا ربي اللي بقى غادا الفاس جيبي معاك شوية تاع ديال سرغينه. ويلي جاتك، بغيت نجيب لك سرغينه ونجيب لك الخليع كلشي. لا لا بغيت عا شوية السرغينه، الخليع راه خصك تعرفي من عند من تشريه. كاين واحد السيد تما ديما كنمشي عندو، راجلي كيقول لي هذا هو اللي عندو خليع زوين، فعلا كنجيبوه ناضي. واخا خوتي الله يعطيك الخير. لا هي سرغينه ضروري شريها ليا من قدام باب مولاي ادريس، نفعنا الله بارك. نجيبها لك اختي زهور، وفكريني دابا منين ندخل نجيب لك واحد شوية طلقيله لا بغيتي تشمي شي رويحه زوينة. والله يرحم لك الوالدين، الله يجيك الخير والرباح. الله يعطيك الخير. شكرا شكرا. تمشيو وتجيو على خير. امين امين. سلامه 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 يا خوتي. واخا الله يديك على خير. سكينة ايوا شتي خوتي في كاع السخفه، والله الا جاتني السخفه ما عرفت. بعد. عطيتها من ضيمه. يا ربحه يا ذبحه ما عرفت. لا ويلي ويلي، لا ولا لا لا. توريا جارتي مسكينه وظريفه مرضى. لا خوتي، بحال العقل كيقول لي عمرك ولا نيت. ويلي لا يا ربي الله، واش شي ضربة الحرام اش كيدير؟ لا لا لا، قلت لها جيبي لي شوية تاع لاش صرعينا لاش. شحال قالت لي؟ 3 ايام. شحال داز اليوم؟ واحد. لا اليوم ما دايش، غدا بعد غدا. يلا يا خوتي راه بحال 3 سنين. لا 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 لا، ويلي على الشيطان زهورنا، على الشيطان راه جارتك. المهم خوتي خوتي 3 ايام غدوز عليا تيغفر لي ربي الذنوب. ولا لا على سلامتكم اللي جيتو على خير وبخير. والله يسلمك اختي زهور. سعداتكم والله الا سعداتكم، فوجتو بعدا وشطحتو وغنيتو. الله لا شطحنا وحياحنا اختي زهور، داكشي كان زوين، خاصة انا عدتي صراحة. الصحة والراحة. قولي لي فاسكو راه بارد. ويلي الموت ديال البرد راه كزيت الساعة. يا خوتي الله. لا بزاف. بعدا كاينه فوجتي. لا لا صراحة فوجت وضحكت ونشطت، ما نكذب على سيدي ربي. صحتك. وزدت ما سخيتش نجي، ما نكذبش عليك. عا تصابيت درت معاك 3 ايام، قلت والله ما نقدر نمشي نخلي اختي زهور مشوشة. لا تاتيتي مولات الخير. كذبش عليك. وراحتك. وها هي الامانة ديالك اختي زهور، الله يدير بحسابك. امين. بغيت غنسولك توري دير شنو خلط الصواب. ربي دابا هاد السكر لاش؟ وراه الحلاوة اختي زهور البياض، كشتي انا القالب السكر كشتيني هرسو كامل. ها وقلت اللهم على الحلاوة انت مولات الخير. الله يحفظك والله يبيض ايامك. امين امين. خويتي الله يحفظك. يكبر بك. الله يحفظك. وها انت شدي قلبي شغلك. شوفي راه حقك هذا، شوفي صافي ولا ويلي لا واه. لا لا خليني باش انا نمشي نعس مرتاحة. ويلي ما بيناتنا شاتوريه يا خويتي. ها لا لا ويتي تختي فيا وعاطياني قلت بارطما غادا بها وما تقلبيش. شوف ها هي ها هي خويتي ها هي ها هي وصافي. ها هي ملي جيتي في الوقت المناسب. علاش؟ حق الله العظيم كي شتي انا كنت جمع واحد شوية تاع الفلوس. كانت عيني على واحد الارض. والله جيت تماريس. تما زينة الدنيا. اليوم بغيت نشريها. ايوا دوك الفليسات اللي كانوا عندي عطيتهم عربون. ايوا خصني باش نكمل انا ليت غنديها للذهبي باش نبيعها. غادي تبيعها. زينة. ايوا حتى الارض زوينة. ايوا اش غنقول لك؟ الله يحفظك خويتي، ربي يخليك ويجيك الخير. الله يسخر والله يرحمك والدين ويخليك لك الراحة هاد الساعة. الله يحفظك خويتي، الله يخلف، الله يجازيك بخير. الله يحفظك بالسلامة خويتي، بالسلامة، يجيك الخير والرباح. وحدتي وفين السرغينه يا توريه؟ لا تسرغينه، لا غنجيب لك الخليع وباغز وما كاين باس، ماشي مشكل. عادتي راه باقا فيك شوية الصواب، ماشي تاع دابا راه مابقاو يعرفوا لا صواب لا والو. انا نيت كانت امي مسكينه بعد تعطي التفصيل لشي حد تعطيه فيه مسيمنه وشوية د المرقه شوية د الكسكسو، يا ما يردش التفصيل خاوي. داكشي تاع زمان ضروري يرد لك الطبيصيل فيه شي حاجة. ايوا دابا انا حيت عطيتها مسكينه المضمه جابت الابيض شوية. الله يعطيك الخير ودي يا توريه. لا اله الا الله. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. خوتي نغلبس جلابيتي نيت غنمشي نقدم دابا. الله يحفظك ويجزيك لاباس. الله يحفظك. الحمد لله، الله يحفظك. الله يحفظك. شحال داير هادشي؟ على حسب شنو بغيتي تبيع تشري. لا بغيت نبيع واحد المضيمه. وابتداء دابا من 700 درهم. ياك هي قول لي طاح شوية. لا طالع، ماشي مشكل، طالع. مازال يزيد يطلع، ما كرهناش حنا يهبط. تبارك الله، بلاتي نعمل. مرحبا. المضمه على بشحال شريتيها شحال هادي راه تجيب الثمن. ياك؟ ايوا شنو 700 درهم ماشي غير. شحال هادي؟ التوصيل ديالها. عندي، ها هو وليدي، جبتو معايا. ايوا وليدي، شحال نديرو؟ بغيت نشري واحد الارض وقلت اللهم نشري ارض. ياك، déjà في الثمانينات، تبارك الله تبارك الله، راه هذه راه كلها ربح. الله يعطيك الخير. هذا تبارك الله. لا الحاجة، ما عرفتش هادشي بان لي ما هوش. كيفاش؟ لا، تنقلب ونقول لك شكون. عرفتي شحال قديمه؟ التوصيل راه ثاني ديال الثمانينات، هادشي راه ما مطبوعش. لا لا، شي حاجة حتى شي بيت ما مطبوع. ويلي. ديال هادي شي جالوط. ويلي وليدي، على شالو. هادي اصلا تيشوف اللون ماشي بحال اللون اللي هنايا، هاد اللون واقيلا هما اللي مطبوعين. كاش انا وليدي يا وليدي. ما زعما حاجة ما كذبتكش، ولكن انت هاد الخمسة البيوت هما اللي مطبوعين، هما اللي ذهب، هادشي الاخر كله ماشي ذهب، هادشي غير جالوط. ويلي. يا ويلي. عطيتها لشي واحد؟ انا سلفتها عند شارتي وليدي، عزيزه عليا والثقة زعما. الزمان هذا ما كاينش الثقه، هادي كلها جالوقه في هاد الخمسة البيوت اللي ذهب. يا ربي، الله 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 الله. واش غندير دابا؟ اش غندير وليدي؟ اش غندير؟ ما عندك ما دير، تديها للبوليس حيت عندك التوصيل بلي راه كتثبتي ديالك، وتديها للبوليس وتتابعها قضائيا. هادشي اللي غادي نقدر نقول لك. اما هادشي ماشي ذهب، هادشي غير جالوقه، دوك خمسة البيوت هما اللي غادي بدلات هادي. ويلي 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 ويلي. هادشي اللي كاين. يا ربي، الله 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 الله، يا ربي الله، يا ربي الله الله، الانسان كاع مشى وليدي. والحمد لله اللي جات بعدا، غير هادشي ما جاتش، ما كاينش. لا وليدي، جات عندي وجارتي وقالت لي عافاك رانا غادا للعرس، عطيها لي، عطيتها ليا. الحاجة هادشي ما تيتعطاش، هادشي ما تنسمعوا قصص بحال هكا. انت علاش ما تسمعيش القصص بحال هكا؟ وهو دفع الله ما كان اعظم، ولكن بحال هادشي ما خصوش يدير. اسمح لي يا وليدي، الله يرحمك. كل فرح الحاجة، مرحبا بك. جماهير فليفلة وفليفلة، كيما شفتوا الشمسة اللي وقعات لعائلتي، انا وحده فيهم عجباتكم وانا وحده فيهم وقعت ليكم، وتنتوما اللي وقعت لكم شي شمته كتبوها لينا في التعليق، لان تعليقكم كتهمنا بزاف، وشكرا لكم.